ذاك الMC نعمان تيتيز، شو ماشي نقول لك معارض ولا ماشي نقول لك انت كتخور ولا ماشي نقول لك حاجه. السامعين، المهم بارطاجيو هذا الفيديو، اكثر عدد ممكن بارطاجيوه لنعمان الراب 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 الراب. عقد منكم الراب والرواب، خرجوكم من الجنب صاحبي، شنقوكم الروابا، شنقوكم، عقدوكم في الحياة ديالكم. المهم ما نحتاجش نضيع انا الوقت بزاف ونخسر la batterie ديالي معاك. نتايا كتبقى مرض، فيك مرض واحد الكاريزما، هذاك داك فلوس ديال ستارلايت خرجت عليك ولا ما عرفت شنو وقع عليك انت، شي دعوات، شي مظلوم، ظلمتي شي واحد ضيع لك المصير ديالك. ما عرفناك واش ولات journaliste ولا artiste ولا شنو نسميك انت. كيبقى الحال انك l'autotune ما كتفهمش شنو هو l'autotune، equalizer، reverb، delay الى اخره. ما تهضرش، ما تبقاش تناقش في هاد المواضيع هادو، وخلي داكشي المواليه اللي تيعرفوا ليه، لان la production هما اللي كيدخلوا في هاد التويشه هادي. كانت instrumental مخدومة بال tune، راه ضروري ما كيستعمل ال tune، ال auto-tune ما كانش، كان old school فيها البوب وال kick وداك الشيء. المهم ما كيستخدمش داك اللعيبة ديال داك التونه، ما كتستخدمش كاع، ما كتستخدمش. المهم زيادة على ذلك ان داك التونه فين كتستخدم؟ كتستخدم في داك la voix اللي كتكون ستيريو، ما كتخدمش ملي كتكون la voix mono. علاش؟ ان داك la voix هذاك هي اللي كتزيد كتلوبي ال vocal باش كيستخدم ستيريو، كتزيد تعطي له ستيريو، كيولي يعني الصوت شوية مفرق من هنا ومن هنا، يعني كتسمع على هاد الجهة هادي، كتسمع شوية على هاد الجهة هادي. انت عاد البارح سمعتي على الموسيقى وجيتي كتناقش مع الناس وليتي كتدخل في مواضيع l'autotune ما l'autotune. غنجيو لعند بوست مالون، جاستين بيبر، انت يا والله الا كاريزما، والله غادي تمرض هاد المغاربة هادو. اخويا الله يرحم لك الوالدين، هضر على شي موضوع اللي يبغيوك الناس، ما تبقاش تدخل في الشبوقات اللي غادي يكرهوك وما غادي تبقى ساوي حتى لعبه في هاد العالم. وسير دير عملية تجميل ورد راسك شي شاكيره ولا شي لعيبه، وداك الساعة يوليو الناس يسمعوا لك وكذا. دابا راك حقدتي فيك الناس اصاحبي، وديزيدروس هو الاخر صاحبي كلاشاك حسبك مالنا هو. دخل سوق راسك شي شوية صاحبي، وسير شوف ال niveau اللي قدك وبعد ليك من داك الناس هادوك، راهم واعرين عليك. عاشرتي داك الناس اللي تيديروا موسيقى واحد الاسبوع، داك البرنامج بديتي كتقول باللي انا كدا وانا كدا وانا واعر. خليك اصاحبي، جعل اطلق باش.